famille, bonjour à tous. Nous revoici pour une toute nouvelle vidéo avec plein de nouvelles recettes. السلام عليكم، كيف بقيتو؟ رمضان مبارك سعيد، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم عندنا ثلاثة الوصفات لذيذة وسريعة وصحية، ونتمنى أنها تعجبكم وتنال الرضا ديالكم. بقاو معنا إلى آخر الفيديو باش تشوفوها. أول حاجة غادي نبداو بالتيراميسو، واحد لا غوسيت سهلة وما تطلبش بزاف د الوقت، وعاد عندها واحد الحاجة اللي سبيسيال على آخرين، هي تيراميسو بلا بايطات. غادي تحتاج غير ثلاثة د لي زانغريديون. غادي تحتاجو غير بور لا كريم، غادي تحتاجو ماسكاربون، كريم فريش والسكر صافي بلا بايطات، وكتجي لذيذة بزاف. Donc en français, on va faire un tiramisu sans œufs. C'est hyper simple et rapide et c'est très bon. أول حاجة اللي عنده مسيو كويزين غادي يحط لو فوي ضروري باش يطلع لا كريم، يحطوه هنايا. وغادي نعمل 400 مليلتر ديال لا كريم فريش، هذه ديال اللي كتطلع 400 مليلتر. Donc 400 millilitres de crème à fouetter dans le robot Monsieur Cuisine, et obligé, vous devez mettre le fouet. On y va. J'ai mis le Monsieur Cuisine, je vais mettre 400 millilitres. Attention. Hop, voilà. Donc on va y mettre 2 cuillères à soupe de sucre et le pot de mascarpone, donc 500 grammes. غادي نعمل 2 كوتشارات، قلت لكم غادي نعمل 2 كوتشارات ديال السكر و 500 غرام ديال لا ماسكاربون، ها هي. دابا غادي نعمل دقيقة درجة 2. Donc je vais programmer 1 minute, vitesse 2. Et pour ceux qui n'ont pas le Monsieur Cuisine, vous pouvez faire ça au batteur, tout simplement. اللي ما عندوش Monsieur Cuisine يقدر يعمل داكشي بالفوي. Voilà ce que ça donne. Franchement, elle est réussie. Elle a l'air onctueuse, comme il faut. شفتوا كيفاش جات؟ ها الكريمه ديالنا واجده. دابا غادي نعملها هاد لي بوشادوي. غادي نقطع الطرف ديالها، ها هي قطع. وإلا عندكم هادي لا دوي عملوها باش تخشيو في هاد الميكا كريمه، ومي تحطوا لا كريم في الطويصه الدجاج الخدمه تكون نقيه. ها هي. انا قبل ما نكب غادي نحط كاس كبير هنايا، كنعمل فيها لابوش وكنحل هيدا باش كنعمر كريمه، باش كنعمر لابوش ادوي. ها هي. هنا وجدت هنايا في الطابله، وجدت اوريو ها هو، سبيكولوز والفريسه مقطعه. نبداو دابا غادي نزوقوه، نعمرو الطيسان. انا غادي نعمل هاد الكيسان الكبار، نعمل فيهم الفريسه هادي وسبيكولوز، وهاد الطويصات الصغار نعمل فيهم اوريو. غادي نبدا نعمر هنايا شويه ديال الفريسه،
هاد الديسير هذا كيجي ساهل ومزيون. مع دابا الوقت دابا ديال الفريسه. فوالا ونحطو الكريمه ديالنا. ها هي خدمه نقيه. المي كنكونو كنعملو داكشي لا كويير كيبقى يوسخ الجناب. من الاحسن اللي عنده هادي، واللي ما عندوش لي بوشادو يديعي الميكا ديال الثلج اللي قطعه شويه من الطرف، وها هي كتخرج له بحال هادي. شويه هنايا غادي نعمل واحد لاكوش ديال سبيكولوز. فوالا ملي تساليو كلشي خشيوها في الفريغو. تقدروا تعملوه في الصباح باش تفطروا به مور المغرب. ضروري خص تخليو شويه واحد 4 سوايع في الفريغو. هنا نزيدو واحد لاكوش عاود. تقدروا تزوقوا كيما بغيتو. هيدا عاوتاني شويه د فريسه. هنايا ها هما كيجيو. هادو دابا عملوهم في الفريغو 4 سوايع. دابا غادي نبداو باوغيو. دابا هادي خوات اللي خصني نعمرها عاود. غادي نبداو دابا مع اوغيو. نحطو هنا باش تشوفوا. غادي نبدا نسوق. هايدا غادي نعمل واحد لاكويير ديال اوغيو. فوالا عاوتاني لاكوش الثانيه ديال لا كريم. عاوتاني اوغيو. ساهل، ما حتى شي حاجه ما صعيبه فهاد المرحله هادي. ساهله العيال والكبار كلشي كيحماق على هاد اوغيو هذا. فوالا نتوما شوفوا على حسب الطاسه شحال لي كوش تعملوا. انا هاد الطاسه هادي صغيره 2 كوش تقد. فوالا حنا سالينا نعمل شويه ديال لي بتي مورسو غير باش نزوق هيدا. فوالا حنايا سالينا. التيراميسو ديالنا واجد وسهل. ودابا غنكمل هادو ونعمل في الفريغو. هاد الديسير ديالنا وجد. دابا خصو غير الفريغو باش يشبر مزيان. خصكم غير تخليوه او موان واحد 4 سوايع، ولا بغيتو عدلوه في الصباح ولا
باش تاكلوه في المغرب. ولا انا كيعجبني نعدلو نهار قبل باش الليله كامله زعما البسكوي كيف باش كيفزك مزيان وكيشبر في لاكريم. فوالا انا زدت هاد لا بتيت توش ديال الكريم فريش من الفوق. وإلا بغيتو تقدروا تزيدوا حتى هاد السيرو ديال لا فريز تزيدوه من الفوق باش تزوقوا بحق هاد السيرو هذا تزيدوه حتى الاخر حتى تحطوه في الطابله باش تاكلوه. فوالا دابا غادي نمشي للفريكو. يلا خليكم معنا، راه دابا الشيف اللي عاد يخدم اليوم سبيسيالمون بور فو. الشيف لبس الكسوه ديال الكوزينه. ملي كتلبس كسوة الكوزينه كتكون شي حاجه واعره ولذيذه ياك. بون السلام عليكم، مرحبا بكم عنا مرة أخرى في وصفة سهلة ولذيذة ورائعة. تيقوني إلا طيبتوها تجيكم ساهلة مهلة والله ولذيذة لذيذة بزاف. كنتمنى الوصفة ديال البارح تكون عجبتكم، واليوم مع الوصفة ديالنا طريقة العمل، طريقة التحضير والمقادير. بون غنحتاجو 1 كيلو ديال الحوت الأبيض. كنقول الحوت الأبيض اللي هنايا كنقولوا له كابيو، داكوغ. الور باش نبداو ان شاء الله بسم الله. شويه د الليمون، واحد الليمونه كتعطينا واحد نص كاس. ملعقه من الملحه، من كويير دو سيل، نصف ملعقه من الخرقوم كركمون. اوكي. تحميره دو بابريكا دو نص ملعقه. معلقه ديال الكمون دو كومان اييه. الابزار دو بوافغ بلون. اوكي. معدنوس والقزبر دو بيرسيل واحد دو بتيت كويير. واحد نص كاس الماء. un demi verre d'eau والثومه بودره et de l'ail en poudre. اوكي. واحد المعلقه هيداك. لا تعرفوا ان une petite cuillère à café. اي حوت الا بغيتو تقتلوه يجي يعني زعما لذيذ ومزيان هو تزيدوا له الثومه. انا في جميع الوصفات ديالي ديال الحوت كندير له الثومه. خلطوها شويه. Donc on va faire l'effort aujourd'hui de parler français, de traduire aux personnes qui ne comprennent pas l'arabe. باسكو قالوا لنا راه بدي كنهضروا بالعربيه شويه بزاف، بغينا نزيدوا الناس اللي ما كيفهموش العربيه نزيدوهم شويه التعاليق ديالنا بالفرنسيه. بون ملي خلطنا التشرميله ديالنا نزيدوا لها الطحين، داكور. on ajoute un peu de farine. il faut faire attention ما تكونش يعني جاريه بزاف. نتوما كتخلطوا، نتوما كتشوفوا ديك اللزوجه ديالها كي عامله، داكور. نو نزيد لها شويه ديال الطحين. Donc il faut que la texture ne soit pas trop épaisse. فهمتي، تكون شويه بحال هانتوما تشوفوا في الاخر فوالا بحال هيدا. حنا دائما في ديك الاطار ديال الوصفات السهله والسريعه واللذيذه، كنانسيستي اللذيذه. كنتمنى الوصفه البارح تكون عجبتكم بزاف. هانتوما شوفوا تكون يعني بهاد اللزوجه هذه. بسم الله. وإلا جربتوا شي وصفه ديالنا عملوا شي تصويره في انستغرام، راه كاينه لو لين انستغرام في سور يوتيوب. Vous pouvez la voir. فوالا كابيو ديالنا، الحوت ديالنا ها هو. كنزيدوا له شويه ديال الطحين هيدا. من جوج جهات، من الفوق ومن التحت، داكور. هادو دي مورسو نتوما شوفوا كيفاش مقطعين، مربعين اولا مستطيلين وما فيهمش الشوك، يعني اي واحد يقدر ياكلهم بسهوله جدا
كيجيو غزال ملي كيتقلاو. والله بقاو معنا ان شاء الله طيله شهر رمضان، يكون وصفات رائعه جدا وسهله في متناول الجميع، اي واحد يقدر يديرها. ياك مدام؟ اييه. تقدروا ديروا الذرة، تقدروا ديروا تيلابيا، تقدروا ديروا المهم اي سمك ابيض تقدروا ديروه. ها حنا سالينا الطحين، ومن بعد نمروا الى مرحله التشرميله. ها هي كنديروا لها بهذه الطريقه هذه. فوالا كديروا لها بهذه الطريقه هذه. Voilà, notre poisson est mariné et prêt à être frit. فوالا السمك ديالنا ها هو واجد، شرملناه. من بعد تسخنوا الزيت على واحد الحراره متوسطه، ما تكونش مجهده بزاف، وان شاء الله ها حنا نبداو. فوالا تيقوني هاد الوصفه هادي والله الا رائعه، تعجبكم وسهله في الاستعمال ديالها. سمك مقرمش. البارح درت لكم الدجاج على طريقه KFC، اليوم السمك على الطريقه ديال التقرميش، ماشي KFC ولكن هذه طريقه جميله حتى هي. خوتي الرجال كتشوفوني كل نهار انا في الكوزينه ياك؟ غنباسي لكم واحد الميساج الله يرضي عليكم. هاد الساعه هادي كتعرفوا النساء كيضربوا التماره بزاف، الله يرضي عليكم الا ما عاونوهم. دخلوا للكوزينات نتوما وطيبوا اللي كيعرف شي شهيوه يبرع بها ولادو والمرا ديالو، علاش لا؟ جميل ان الواحد يعاون الزوجه ديالو في هذا الوقت هذا، كاينه ما يدار، كلشي جالس دابا في هاد الساعه هادي. الله يعاونكم والله يزول لنا الغمه وهذا الوباء هذا يا رب امين. ها واحد بقات كتحمر شويه، جربوها الله يرضي عليكم، جربوا هاد الوصفه هادي والله ما تندموا. فوالا السمك ديالنا كامل كيتسقلا، ما تنساوش شوفوا فوالا شو لا كولور ديالو كي دايره، بيان يتغير دوغي حمر على جميع الجوانب. شوف ها كاين سقش. La famille, le poisson دابا اللي تقلا il m'a inspiré. تفكر ديك لي فيش اند شيبس اللي كناكلو على برا. دابا انا غادي نعدل دي بوتيتوس فيت في وفوغ نص ساعه في الفرن. عملت فيهم بطاطا قشرتها على 4، غسلتها مزيان وقطعتها، خليتها بالقشور ديالها. ما تخلعوش راه كتجي واعره في الطياب. عملت فيها الثومه حتى هي غسلتها وعملتها بالقشور ديالها. كتعمل فيها لي زيرب دو بروفونس، الزعتر، زيت بلديه، ملحه والابزار صافي، وكتخشيها 30 دقائق في الفران. كتخرج نتوما عاد تشوفوا كيفاش غتخرج. جي مي دو سيل بوافر، دي زيرب دو بروفونس، جي مي des feuilles de laurier, de l'huile, de l'huile d'olive et de l'ail. C'est tout. Vous mettez 30 minutes au four. C'est délicieux. Pour accompagner les potatoes et le poisson, on va vous préparer une sauce que voici. ان شاء الله. فوالا انا عندكم واحد صلصه صوص ساهله مهله وكتجي بنينه مع الحوت الا كان مقلي. هذه تقدروا تستعملوها مع اي نوع د الحوت الا كان مقلي، ماشي بالضروري على ما كان الحوت الابيض او الكابيو اللي عدلته اليوم. طريقه التحضير والمقادير: غتحتاجوا الزيتون الاخضر تقطعوه طريفات صغار، واحد ملعقه ديال البصله حتى هي مقطعه، قزبر معدنوس،
مايونيز، 2 الملعقات او 3 الا بغيتو، على حسب نتوما كيفاش كتبغيوها. و الى Donc, il y a des olives coupées en morceaux, un oignon coupé en morceaux, du persil et 3 cuillères à soupe de mayonnaise. وهذا لو موطار، Un peu de moutarde, 1 الليمونه معصره، وحدة. Un citron un citron, جوج سيترون، ouais, du jus de citron. الزيت بلديه 1 الملعقه، Et une cuillère d'huile d'olive. وتخلطوا كلشي وكتجي معتبره ولذيذه جدا. بحال une sauce tartare. ياك. وي سي بوسيبل. نزيد لها شويه مايونيز باسكو جات خفيفه شويه، حيت درت لها شويه د الزيت والليمون. وهذا الصوص ديالنا واجده، شفتو كيفاش؟ Parfaite. Suite à de nombreuses demandes, on essaiera de faire des smoothies tous les 2-3 jours. فوالا ان شاء الله غنبقى نحاول كل يومين 3 ايام ندير لكم واحد العصير اللي يكون غني بالفيتامينات. كتعرفوا هذه الفتره الوبائيه الواحد كيحتاج واحد العصير ولا الاغذيه اللي كتكون مفيده للمناعه وكتقويها ان شاء الله. بون اليوم العصير ديالنا طبيعي 100%. اليكم المقادير: تفاح اخضر، 1 تفاحه خضراء قطعتها على الطريقه هذه، جزر، 1-2 ديال خيزو. استسمح، جاتني واحد الملاحظه بالنسبه للاخوات اللي قالوا لي ما فهموش شنو هي الجعده في العصير اللي درتو هذه يومين. الجعده هنا عندنا في الشمال هي لي كاروت بالفرنسيه والجزر بالعربيه وخيزو عند الناس ديال الداخل. فاستسمح، ها هو الجزر وخيزو والجعده. 1 الليمونه، لو سيترون، 1 سيترون، و1 3 ديال البرتقالات، والمكمل الاساسي هذا هو الزنجبيل، 1 قطعه زنجبيل. ما تكثروش منها، ديروا واحد قطعه صغيره هكا بحال الاصبع، ها هي. و1 نصف لتر من الماء او اقل ان شاء الله. يلا فوالا نعصروا ان شاء الله. بالنسبه اللي ما عندهمش مسيو كويزين كونيكت يستعمل الميكسور ويضبطوا على حساب السرعه ديالو. بون كنبداو بالتشين، البرتقال 3 والزنجبيل، كملوا الجزر والليمون والتفاح الاخضر والماء. Donc un demi-litre d'eau. فوالا لا فيتيس تقدروا السرعه تقدروا تريغليوها على 8، والوقت 1.5 دقيقة. هذا بالسكوند. Vas-y, là. Non, c'est trop là. هذا بلي مينوت ولا السكوند؟ اللي بغيتي. 1.5 دقيقة. ها العصير ديالنا وجد. اش شوف فوالا شو كي داير، لذيذ جدا وغني شحال بالفيتامينات. عطانا؟ لتر ونص. Ouais, c'est pour 1 litre et demi. وي هذا عطيوها للجميع، سيرتو الناس مساكن اللي عيانين شويه. Voilà notre préparation. J'espère que toutes ces belles choses vous ont plu et j'espère que toutes ces belles choses vous donnent envie de les refaire chez vous à la maison. Je vous dis à bientôt pour de nouvelles vidéos et n'oubliez pas de vous abonner, de liker et de partager et d'inviter tous vos amis et tous vos proches à le faire. فوالا سعيد جدا انني شاركت معكم هذه الوصفات اليوم. كنتمنى تكون عجبتكم بزاف
وما تنساوش تابوناو في لاشين وتلايكي وديروا لنا تعليق، ولا عندكم شي ملاحظات بكل فرح. صحة فطوركم والى اللقاء، الى فرصة قادمة ان شاء الله.